يا عم الست كان معاه 3 وطلع لهم الدفتر وثلاث رجاله وانا قاعد اتكلم معاهم 10,000 ناقصين. قلت له لا يا عم 10,000 ناقصين دي والفلوس سليمه و100. اقول له انت مديله كام امبارح؟ مظبوط. اقول له مظبوط يا عم مديله كام؟ قول لي مديله كام؟ انا معايا الفلوس اهو، قول لي انت عارف هو مديله ما كام. اقتنعش الا امتى؟ باشا والله تمام. لحسن احنا اول ما طلعنا من هناك ايه برضه مش عارف ما دخل علينا بنقول السلام عليكم، ما قال السلام عليكم. لسه كنا لسه ما اتكلمناش. كلمه طويله قعد يقول لي بقى انت ما قلتش السلام عليكم وجاب لي من اول السنه لاخر السنه. والله دي اللي حصل. اللي هو الراجل لجلش عليه ونظف التيل. بقول لك الفرامل وحشه. قلت له لجلش عليه كل ده بعد ما سحقنا في بعض لجلش عليه. طب ليه كده ما بتقولش على طول ليه؟ ما احنا عايزينك برضو تغير من السيستم بتاعك ده. يعني انت برضو تحاول ايه تريح اللي قدامك وعشان تستريح. القصص المفيده، اما القصص التافهه المعروفه ومقروءه قبل كده. قلت له هروح للراجل هي بقى لها شهر الا 4 عجلات هيتحلوا وانضفهم عشان البودره دي بتخلي التيل عامل زي الازاز. فالازاز ده ونركبه تاني ولا اجلش عليها ولا اجلش على اليد وتبقى 100 قال لي كل ده بقى في الاخر خالص بعد ما حلق دم كده. صبرك يا حاج احمد. يا معلم تاخد ال 18 اللي فات تكييف وسيرلين كله تكييف يا حاج. كله الحمد لله النهارده تكييف يا حاج احمد. الراجل الكبير بتاعنا ده طبعا عايزها يا محمد. انت هتروح فين توديها فين؟ والله قلبي اتجوز فيها ومش عايز ياكل فينا. بقى تاني بقى. كان مفيش كهربائي. طب ما احنا عايزين كهربائي، مش كان في كهربائي. ما الكلام ده بقاله شهر. ماشي يا عم هسلمها له واداها لواحد بتاع اوكتافيا. يا عم انت هتدخلنا يا عم ليه؟ واخد مني حاجه قبل كده كتير. عفش عملت ليه؟ وكانت بتدخدخ كده من تحت. بفضل سعادتك بفضل سعادتك احنا جايين في اليوم ده يا باشا. والحاج والاستاذ وليد. يا حبيبي. وليد ركبها ورايح البنك ما كانتش ولا بتاع. ده الحاج حاتم الراجل الكبير بتاعنا بس بيلقى علينا خالص. عندك 12